السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عالم الأعشاب. عندك خصر، عندك أرداف، عندك كريش، تردين تحرقين بدون رياضة، بدون دايت، بدون التزام بكورس غذائي قطعة كل أنواع الأكل. اليوم وفرت لك كبداية منتج عشبي آمن 100%، يعني عشبي 100% بدون إضافة أي مادة كيميائية. اليوم منتجي أولا حارق للدهون، ثانيا مذوب للشحوم، ثالثا قاطع للشهية. يعني إذا أنت عندك بطون ولادة وصاير عندك دهون بمنطقة البطن، هذا يذوب لك إياها، للخواصر يذوب لك إياها. بالإضافة لا أحتاج منك رياضة، لا أحتاج منك تلتزمين بدايت، فقط تاخذي لي كبسولة قبل الريوق بنص ساعة. اليوم منتجي هو الدكتور بلس الحاصل على شهادة الاستحقاق من دولة الإمارات العربية، منتجنا عشبي 100%. اليوم منتجي قاطع للشهية وحارق للدهون كذلك ومذوب للشحوم، يعني وداعا للكريش وداعا للرياضة. ويا دكتور بلاس اضمن النحافة مع ضمان إذا ما ضعفك خلال 10 أيام توزنين أول يوم، ورا 10 أيام ترجعين توزنين، إذا ماكو فرق بالوزن فلوسك ترجع لك وياها المنحف هدية. تحياتي لكم عالم الأعشاب.